السلام عليكم اخواني اخواتي متابعي قناة ميدو ايموبيلي. مرحبا بكم معايا في واحد الفيديو جديد لواحد المنزل اللي 100% هذا كوميرسيال بالنسبة للناس اللي كيطلبوا لنا المنازل التجارية. هذا منزل تجاري 100%. فيه الخاوي تحت ومفصل مشروع ديال القهوة مفيني مزيان. غادي نشوفوه ان شاء الله تعالى من الداخل. كما كتشوفوا فيه جوج ديال الكراجات، يعني جوج ديال لي ريدو الكتريك، هادوك راهم دي ريدو الكتريك. بالنسبه هذا الباب هذا هو لونطري برينسيبال ديالو اللي كيطلع السكنات الفوق، وكذلك كاين واحد الباب صغيره كتدخل للكراج غير من خلال هذا الباب. كما كتشوفوا الفاصاد كله رخام. فوالا، ها هو الطابق الاول والطابق الثاني، وكاين السطح، كاين واحد الغرفه في السطح كذلك. فوالا كما كتشوفوا هو هذا الفاصاد ديالو، والموقع ديالو موقع تجاري 100%. كما كتشوفوا راه فيه لاصات ديال الكاميرات، وحتى كاميرات راهم دايزين. هذا المنزل هذا غادي يتباع مبلي، يعني به باللي فيه الانترفون ديال لاكام. فوالا الباب هو هذا كما كتشوفوا. ريدو اكوموند الكتريك هو هذا. ندير واحد الاطلاله بالداخل. بسم الله. كما كتشوفوا هذا الديزاين اللي جاي على الجوانب ديال الحائط، فيه سده الفوق. كما قلنا انه مفصل مشروع قهوه وفيني مزيان ما شاء الله. مشروع كافي جاهز 100%. بالنسبة للكراج اللي كاين في الأرضية هذا ديال الليزر، يعني كراسي عالية بزاف. هذا هو الريدو تاني. ديزاين ديال السقفين صراحة شي حاجة رائعة ما شاء الله. كاين الديزاين هنا على شكل الببليوتك صغيرة تدفع الديكورات الكتب اللي بغيتي. فوالا كما كتشوفوا الديكوراسيون كامل على الجوانب ديال الحائط، شي حاجة كاليتي. لا اله الا الله محمد رسول الله. كاين كذلك لاصونس ديال الكاميرات تاع بالداخل راكم شفتوهم. كان في الأرضية هذا الشكل رائع. غادي نشوفو كذلك عن قرب. كان يهضروا على الإطالة في التصوير، ولكن الدار يعني كتستاهل أن الواحد ياخد فيها الوقت هذا كامل. كما قلنا أن الدار غادي تباع مبلي بها بالأجل ديالها. بالنسبة للمساحة ديالها 100 متر، جاية في مدينة وجدة، موقع كوميرسيال 100%. كما كتشوفوا أضواء ديكوراسيون، وهذا هو الدروج اللي كيطلع 6 الفوق على بركة الله.
كان هذا الشكل رائع للجانب ديال الحائط، وكذلك التحت ديال الدروج كاين هذا ديكوراسيون كذلك، ومصوب الرخام كما كتشوفوا. بالنسبة للكرياج بالإينوكس، بسم الله. حاول أنا ما قطعش الفيديو. فوالا السدة هي هذه كما كتشوفوا، مخدومة بشكل رائع، حتى هي مديكورية مزيان. بالنسبة لكاع الحوايج اللي راهم فيها غادي يبقاو فيها ديالها، ما عدا شي صوالح اللي خفاف راهم باين كيكونوا ديال صاحب المنزل انهم غادي ياخدهم، ولكن الاساس كله غادي يبقى تقريبا الاساس الكبير ديال المنزل. كاين هذا الطواليت، صوت فرنسي هنايا. كاين الفاسك كما كتشوفوا، الكرلاش على الجانب ديال الحائط. كاين واحد الدبارة صغيرة جاية هنايا لتحت، هادي فيها الربوش ديالو ولا. فوالا كما كتشوفوا الديزاين ديال القبص، ديكوراسيون الوان، شي حاجه زوينه وسامبل، داكشي اللي كيضيف واحد اللمسه ديال الجمال. نحط هاد الاطلاله من الفوق. على بركة الله، بعد ما شفنا الكراج غادي نطلعو نتعرفو على المنزل من الداخل. كما كتشوفوا السقف وديك الديكوراسيون الجميلة في السقف. نتعرفو على الطابق الاول والطابق الثاني. دائما الاسكالي مخدومين بالرخام، ومن بين اجود انواع الرخام، شي حاجه كاليتي. الكرياج دائما اينوكس. بالنسبه لهاد الدار هادي راه بناها مولاها يعني لا يدو على اساس انه يسكنها، هو هذاك اللي خدمها بحوايج اللي غاليين بزاف. كاين هذا الاسباس اللي مديكوري بهذا لي فاز. كاين الكراج على الجانب ديال الحائط. بسم الله. على اليمين نلقاو المدخل ديال الطابق الاول. كما كتشوفوا الكراج شي حاجه كاليتي. هذا هو الباب ديال المدخل. كاين هاد السيجور اللي جاي منفصل المطبخ، غادي نشوفهم كاملين عن قرب ان شاء الله. لي كليم، لانساسيون ديال لي كليم، كلشي غادي يبقى هنايا. كما كتشوفوا هاد الاساس غادي يبقى. الدار غادي تباع مبلي كما راها. وبالنسبه للمطبخ بيان ايكيبي، صراحه مخدوم بشكل رائع بزاف. وحتى بالنسبه للحوايج اللي فيه غاليين بزاف. الثلاجه، الماشينه لافي، لافيسيل، ريشو، فاكور، شي حاجه اللي غاليه ورائعه بزاف. شوف الديزاين ديال السقف كي داير، شي حاجه زوينه طريه. فوالا الثلاجه شي حاجه كاليتي بزاف.
فوالا لي بلاكار. كاين هاد الريشو، هادي لاهوت. فوالا كاين لافابو هذا. ماشي نافي، شي حاجة كاليتي بزاف، نيميريك. بالنسبة للحوايج كامل اللي غادي تشوفهم في لا فيديو غادي يبقاو كامل الحوايج اللي راهم كيبانو غادي يكلسو في الدار. هاد السيجور، فوالا كاين هاد الطواية هادي، اللي جاية تحتها مباشرة. واحد الصالون اللي صراحة صالون رائع بزاف ما شاء الله، وجاي على الفاصاد. بالنسبة للبريمير ايطاج و دوزيام ايطاج راه فيه 110 متر. نشوف بعدا واحد الصال دابا اللي راه جاي على يمين الاول، عاد نمشيو نشوفو الصالون عن قرب. فوالا كما كتشوفو كلو كارلاج طيب، ديكوراسيون زوين. كاين هاد المرآة اللي جاي تحت هاد الفاسك، لي بلاكار ديالو شوفوه عن قرب. نزيد هاد الصال دابا، هذا هو المدخل ديالو. كاين الاسبيراتور، كاين هاد لاكابين، وكاين هاد الطواليت فرونسي كذلك. فوالا كمان هي هادي، اما بالزاج والانوكس. دابا نشوفو الصالون. الصالون كما كتشوفو هو هذا. بالنسبة استعدار شي حاجة كاليتي، الطوابل، التوب، البونج. هاد البلازما هادي سامسونج وغالية بزاف. الأساس كامل اللي كاين هنايا أساس غالي بزاف، وهادشي كامل غادي يبقى في الدار. دار نقية بزاف ومخدومة ما شاء الله. فوالا كما كتشوفو كراسي الخشب. كاين هاد الصناديق هادو، هاد الديكوراسيون اللي كاين جانب الحائط حتى هو يعني آيات قرآنية. الحوش كما كتشوفو ما شاء الله واسع وعريض. بالنسبة لهاد الطابق هذا فيه جوج الغرف، زي الصالون زي السيجور صال دو بان ومطبخ. هذا هو المدخل ديال الغرفة رقم 1. وكاع الحوايج اللي غادي تشوفوهم هنا في هاد الغرفة غادي يبقاو. بالنسبة للناموسية، البلاكار، هاد الماريو. وكما قلنا ان هاد الناموسية راه غالية بزاف، وحتى كرسي الخشب ديالها شي حاجة عندها جودة عالية. بالنسبة لهاد البلازما كذلك حتى هي تبقى، هادي سامسونج. فوالا الماريو هو هذا. ماريو رائع ما شاء الله. فوالا تلفازة سامسونج كما قلنا.
هاد الكوافوس، كاين جوج لي كوافوس، كاين هذا اللي على اليسار وكاين واحد على اليمين. فوالا، وهاد البيس هادي هي على الفاصاد، عندها مساحة ما شاء الله كبيرة بزاف. هذا هو المدخل ديال الغرفة رقم 2، ولكن ماش نقدرو ندخلو فيها لأن راها مسدودة فهاد دابا، كاين سيارة فيها الأثاث ديالها. نكتفيو بهذا القدر فيما يخص الطابق الأول. على بركة الله نطلعو نتعرفو على الطابق الثاني. بسم الله. دائما كما كتشوفوا الكرلاج جاي على الجوانب ديال الحائط، النوع ديال البنشور اللي كاين على جانب الحائط كيبقى هو. الكارلاج عفوا، بالنسبه للرخام اللي كاين في الاسكالي دائما من بين انواع بين اجود انواع الرخام، والكرياج كيبقى دائما اينوكس. فوالا، هذا هو المدخل ديال الطابق الثاني. بالنسبه للطابق الثاني مفتوح، كله صالونات زائد صال دو بان زائد دريسينغ، ولكن مخدوم بطريقة فنية رائعة ما شاء الله. كاين هاد الصالون الأول اللي جاي على الفاصاد مباشرة ديال المدخل، وكاين هاد الصالون اللي جاي على اليسار ديال المدخل. تريات ديكوراسيون شي حاجة راه صراحة مخدومة بطريقة رائعة بزاف. وهذا هو الصالون الثالث فهاد الطابق الثاني. وكما قلنا هادشي كامل غادي يبقى في الدار، الأساس كامل غادي يبقى في الدار، يعني لو بخي اللي غادي نذكروه راه به بالأساس. كما كتشوفوا التوب شي حاجه كاليسي بالنسبه للستادر اللوح ديالها. دريات بنشور اللي جاي على الجانب ديال الحائط حتى هي كاليسي. كارلاج بالنسبه للسيد مول هاد الدار هادي ما كانش كيتشطر في السلعه، ما كانش كيتشطر على الحاجه واش غاليه ولا ماشي غاليه، ولكن شي حاجه زوينه بزاف. كما كتشوفوا حتى الصالونات مفتوحين لبعضياتهم، يعني جايين اوفر ماشي جايين مخلوقين ولا. كاين هاد الشكل الرائع اللي كتشوفوه في الحيط. فوالا كما كتشوفوا حتى ستادر كيدير مخدومين. تيوب كاين تناسق في الالوان ما بين الشكل اللي جاي فيه ستاري. هذا فيما يخص الصالون نشي على الفاصاد ديال المدخل. ودابا نشوفو الصالون الثالث، هو هذا تو عنده شكل رائع بزاف، لا بالنسبة للألوان ولا بالنسبة للتوب ولا بالنسبة للطوبل، كاين انسجام في الألوان وكامل جاي على الفاصاد. فوالا التريا كما كتشوفو، ناخدو واحد النظرة على التريا سبوت. كاين انفاس المدخل مباشرة كاين الصال دو بان، عنده نفس الديكوراسيون ديال الصال دو بان اللي لتحت. الفاسك ميم شوز، ناخدو عليه واحد النظرة قريبة كذلك تا هو عنده المرآة ديالو بطبيعة الحال. وكاين صال دو بان، هذا هو المدخل ديالو.
اسبيراتور، كاين ديك الرشاشة في القنت، كرلاج كما كتشوف النوع ديال الكرلاج و تحت السقف زي الطواليت فرونسي. زائد واحد دريسينغ، كاين هاد الدريسينغ هذا هو هذا المدخل ديال الدريسينغ. هذا الدريسينغ وجاي لها شكل واحد بيرو ديال القرعة ديال الوليدات ولا ممكن واحد لاسباس ايزولي فيه. ناخدو واحد النظرة أخيرة، نكتفيو بهذا القدر هذا فيما يخص الطابق الثاني. صراحة ما شاء الله منزل رائع بزاف ومخدوم. غرياج بالإنوكس، كاين هاد الاسباس منا على اليسار. اي فوالا، ندخلو للسطح. الباب ديال السطح هو هذا. بالنسبة للسطح كاين واحد الغرفة أخرى في السطح غادي نشوفوها. الكليم، لونسونسون ديال الكليم، وكاين الكليم كلشي غادي يبقى في الدار، لا بالنسبة للأثاث ولا بالنسبة للكليم، الكاميرات كلشي غادي يبقى في الدار. فوالا هاديك البابية ديال الغرفة اللي في السطح غادي نشوفوها، غادي نحلو الباب ونشوفوها عن قرب ان شاء الله. وفيها السرج مع على برا. بسم الله. كما كتشوفوا البابية هذه مخدومة بالإينوكس والزاج في الأسود. بسم الله. ندخلو وناخدو واحد الإطلالة من الداخل. كاين لاصاص ديال الشوفو ديال الضو ولا ديال الكاز الا بغيتو ديرو، ولكن هو كاين ديال الضو راه معطلي في هاد الغرفة. الى هنا اخواني اخواتي توصلنا لنهاية الفيديو. كما كتشوفوا هذا المنزل منزل كوميرسيال 100% فيه مشروع ديال القهوة، جاي في موقع بمدينة وجدة، موقع جد رائع بزاف. المساحة ديالو 100 متر. فيما يخص الطابق الأول والطابق الثاني 110 متر. بالنسبة للثمن ديال البيع هو 280 مليون، والثمن قبل التفاوض. اخوان الاخوات اللي اول مره زوروا القناه ديالي، نتمنى انهم يتفاعلوا معي في القناه باش ديما يوصلهم جديد، والحمد لله تعالى بفضل الله دائما كاين الجديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.